بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين بمناسبة مولد النبي عليه الصلاة والسلام. النهاردة بقى هنعمل لكم حلاوة مولد النبي اللي انتوا شايفينها دي. الأطفال بتتجنن عليها. من حاجة بصراحة يا جماعة كلنا بنرميها. وده طلع كنز، يا ريت ما يترميش تاني. وبعد الفيديو ده ان شاء الله مش هترموه وهتستغلوه أسوأ استغلال. هنسمي بسم الله ونصلي على رسول عليه الصلاة والسلام. وهنا عندنا قشر البطيخ. كلنا يا جماعة بناكل البطيخ وبنرمي القشر بتاعه وما بنستفادش منه خالص خالص. الفيديو بتاع النهاردة بقى هوريكم ازاي تستغلوه. هنا عندنا البطيخ بيبقى 3 حاجات. اول حاجة القشرة اللي هي الحمراء اللي انا قطعتها دي مش عايزاها، دي هرميها. والقشرة الخضراء دي برضو هرميها. عايزين بس الحتة اللي هي في النص اللي هي بتبقى بيضة زي ما انتوا شايفين كده. هنا بقطعها بسمك تخين كده يا جماعة علشان لسه هعمل فيها مراحل كتير، علشان في الاخر تستحمل معايا. فانتوا قطعوها نفس السمك اللي انا بوريهولكوا ده اهو يا جماعة زي ما انتوا شايفين. عملت انا كل الكمية دي، وطبعا كنت سايبه لكم عشان تعرفوا ازاي بتعملوها. وهنا هشطفها شطفة بمية كده من الحنفية. وبعد كده عندي حلة بتغلي على البوتاجاز. يعني هملاها مية وبعد كده هستنى لما تغلي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهحط فيها قشر البطيخ بعد الشطفة الأولانية. هحط يا جماعة قشر البطيخ، المية بتكون مغطياه بس كده مش زيادة عن كده. مجرد ان هي تغطي قشر البطيخ بس. وبعد كده هغطيه بالغطا ويفضل يقلب معايا لحد ما يستوي، وهرجع معاكم لحد ما اوريكم. شايفين يا جماعة بقى شفاف ازاي؟ اللون بتاعه بقى شفاف. ادوس على واحدة كده واشوفه استوى ولا لأ. كده بالنسبة لي انا استوى. بعد حوالي نص ساعة. طفيت عليه وجبت مصفى وصفيته كده من المية اللي زي ما انتوا شايفين كده. انا هصفيه طبعا سخن يا جماعة، فبصفيه كده بكل حرص. هتخلص من المية دي ملهاش لازمة. وبعد كده هحطه على الحلة كده لحد ما ينزل المية بتاعته. شايفين بينزل لسه برضو مية. اسيبه على المصفى كده لحد ما ينزل المية بتاعته خالص ويتخلص من المية. لازما الخطوة دي يا جماعة نسيبه يصفي ميته براحته خالص. بعد كده هجيب كوباية بالمقاس اللي انتوا شايفينه ده، وهقيس ان البطيخ معايا قطع قد ايه كمية. انا بالنسبة لي هنا لما عايرته طلع معايا كوبايتين. يعني هنا المجمل بتاع البطيخ نفسه قطع كوبايتين بطيخ. الكوبايتين دول هياخدوا قد سكر؟ هياخدوا كوباية سكر وكوباية مية. طبعا انت لو ضعفتي الكمية وعملتي اكتر من كده، فتعملي حسابك ان كل كوبايتين من قشر البطيخ بتاخد كوباية واحدة سكر وكوباية واحدة مية. كده حطيت انا الكوباية والكوباية، وبعد كده هرفعهم على النار مع عصرة ليمونة. بس الليمونة مش هحطها دلوقتي، هحطها لما اوريها لكم. كده قلب اهو يا جماعة زي ما انتوا شايفين كده. هسيبه خالص لما يشرب الشربات بتاعه ويشرب العسل بتاعه، ما يبقاش فيه ولا نقطة عسل في الحلة. بعد كده هطفي عليه وابدأ ان انا احصر نص عصرة ليمونة وفانيليا سائلة او اي ريحة منكهة انت عايزاها. ممكن مية الورد، ممكن الفانيليا السائلة، ممكن ريحة جوزة الهند. عندنا اختيارات كتيرة يا جماعة. الريحة اللي انت تفضليها هي اللي ترشيها. قلبته تقلبتين كده، وبعد كده جبت هنا كذا طبق عشان انا هعمل هنا كذا لون منه. فعملته على اربع اطباق زي ما انتوا شايفين كده. وكل طبق بحط فيه لون مختلف. الطبق الاولاني حطيته فيه اللون الازرق زي ما انتوا شفتوا كده، والتاني حطيت فيه اللون الاخضر، وده اللون الاحمر، واخر لون معايا يا جماعة اللون البرتقاني. وطبعا الالوانات دي على ذوقكم وعلى حسب مولاتكم بتحب الوانات ايه، او انت حابة الالوانات بتاعتك ايه. انا هنا حبيت اعمل 4 الوانات مختلفة فعملت الالوانات دي يا جماعة. وطبعا في منها الالوانات اللي هي السايلة وفي منها البودرة. دي موجودة ودي موجودة، والاتنين طبعا يعني غير مضرة بالصحة. ولون غذائي يا جماعة مش مضر خالص بالصحة. شايفين بقى اللون شفاف ازاي؟ افضل اقلب كده لحد ما اخد درجة اللون اللي انا عايزاها.
وبعد كده هقول لكم على الخطوة اللي بعد كده. النهاردة يا جماعة الفيديو توفير التوفير، بقول لكم من حاجة بنرميها هنستغلها احنا حلويات لولادنا وهيحبوها جدا جدا. وطبعا ولادنا بيتخانقوا على، طبعا كلنا عارفين الحلوى بتاع النهاردة اللي هي الكاندي اللي ولادنا بتتخانق عليها وبتجيبها دايما من السوق. خلصت انا كده كل الالوانات، هبدأ اعمل ايه؟ جبت هنا صينية اللي انا هفرشها عليهم، وعليها كيس بلاستيك علشان طبعا اقدر ان انا اتحكم فيه واشيله من عليها. بصفي طبعا الكمية من الشربات الزائد، وبعد كده بفردها على الصينية. لازم تتفرد كده يا جماعة، مش تبقى على بعضها، علشان انا هنا هنشفه لمدة ليلة كاملة علشان يبدأ ينشف معايا ويديني الكاندي اللي الأولاد كلها بتشتريه من السوق. هعمل الحركة دي في الأربع ألوانات زي ما انتوا شايفين كده، ويا ريت ان احنا ما نلزقش الألوانات في بعضها، يعني نفرد على قد إمكانياتنا كده بحيث ان هو ينشف معانا وما يطولش معانا. اهو يا جماعة شايفين ده اللون الاحمر، وحطيت طبعا الاخضر وحطيت البرتقاني، باقي اللون بس اللي هو الازرق هحطه هنا كده في النص، ويبقى كده خلاص خلصنا كل الكمية. شايفين يا جماعة؟ ولما ينشف كمان هيديني اللون ابهج واقوى، وهتشوفوه دلوقتي. طبعا انا كده خلصت كل الكمية، هسيبها لتاني يوم لحد ما تنشف معايا. طبعا في مكان يا جماعة مش تحت المروحة، لا، هو مكان متهوي بس بعيد عن المروحة علشان ما يسكرش مني. في اي مكان كده تحت الشباك مثلا، حتة مهوية بس بعيد عن المراوح. كده انا خلصته يا جماعة كده. للأمانة يعني انا طبعا تاني يوم ما فضتش اللي انا اعمله، ففضل معايا تاني يوم تاني، فكده ان هو قعد معايا يومين. بس بصراحة طلع احسن واحسن باليومين دول. فهنا عندي ربع كوباية سكر ونص معلقة ملح ليمون، علشان بيدي المزازة والتسكيرة اللي هي بتاع الغلاف بتاع الكنز من بره. بقلب الاتنين على بعضه، ببدأ احط لون زي ما انتوا شايفين كده. شايفين نشف ازاي يا جماعة وبقى حلو، وتخلص من المية بتاعته اللي هو الشربات. طبعا نشف خالص وهو ده المطلوب. بعد كده بنقلبه في السكر اللي انا قلتلكوا عليه ده علشان يتغلف بالسكر، وبعد كده بنحتفظ بيه في بطرمان ونقفله. وبعد كده نبدأ ناخد منه الكمية اللي انتوا حابينها، وطعمه بيبقى جميل جدا جدا. وملح الليمون بيديله المزازة بتاع الشارع اللي احنا بتاع المحلات اللي احنا بنجيبه من المحل. وكده عملت حاجة حلوة بأرخص. أنا ما حطيتش حاجة، ده بالعكس احنا جبنا البطيخ واستفدنا منه، والحاجة اللي كنا بنرميها ومش بنستفاد منها احنا استغليناها وطلعنا منها الحلويات القمر اللي انتوا شايفينها دي. انا بدأت ان انا اعمل لون، وبعد كده ببدأ اعمل البطرمان لحد ما املى البطرمان كله. وبعد كده هوريكم المطة بتاعته يا جماعة تجنن تجنن تجنن. وان شاء الله الفيديو بتاع النهاردة يعجبكم، وعايزة منكم دعوة حلوة وانتوا بتعملوه كده ويعجبكم ويعجب اولادكم. وعايزة منكم لايك وشير واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد وجديد. ويا رب عفوا يا رب يكون الفيديوهات اللي انا بعملها لكم بتعجبكم وبتستفادوا منها. وكده انا خلصت اهو كل الكمية يا جماعة. لسه بقى برضو هاملة بقى. انا بقول لكم هنا بحط لون، كل لون لوحده علشان في الاخر اللون يبقى جميل معايا. اهو يا جماعة زي ما انتوا شايفين كده خلصت كل الكمية. وهوريكم ادي اللون البرتقاني، ادي الاحمر والازرق، واخر حاجة هو الاخضر. وما تخافوش ان هو مثلا بيلزق تاني ببعضه، لا، بيفضل السكر ده بيخليه ان هو كل واحد بتبقى لوحده. شايفين المطة بقى يا جماعة بتاعته عاملة ازاي؟ بسم الله ما شاء الله عليه. جربوه وان شاء الله مش هتندموا. وهنا ده هوريكم كل الالوانات برضو بعيد عن البطرمان علشان تشوفوا من قريب اللون ثبت ازاي فيه. واللي يشوفه بالله عليكم، اللي يشوفه يقول ده من قشر بطيخ ولا كان بيترمي. استفدنا من حاجة كلنا بنرميها، بعد كده مش هنرمي ولا تفتوفة من البطيخة نفسها. شايفين السمك ولا الطعم بقى ما اقولكمش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع السلامة.